من يريدنا أن نتكلم عن رؤى انتخابية نحملها كقائمة، ومن يريدنا أن نتكلم عن أهداف انتخابية، ومن يريدنا أن نتكلم عن التنمية، ومن يريدنا أن نتكلم عن حقوق المواطنين. هذه الأمور لا يمكن أن تكون مع هذه الحكومة. حكومة تضرب الدستور لا تؤمن بهذه الأمور. لذلك نحن اليوم قضيتنا الأولى في حملتنا الانتخابية هي موضوع شطب فيصل المسلم، وأتمنى من الجميع أن يقف الآن تضامنا مع فيصل المسلم. ما حدث لفيصل المسلم لم يحدث في تاريخ الحياة البرلمانية. أول نائب يحاسب على ما يقول في قبة عبد الله السالم. يقول العرب: أكلت يوم أكل الثور الأبيض إذا لم ننتفض وننتهض دفاعا عن فيصل المسلم. فالأمر أكبر والقادم صعب. فيصل المسلم كان هو البداية لإصلاح السلطة التنفيذية. فيصل المسلم هو أول من فتح موضوع الشيكات. فيصل المسلم كان هو الشرارة الأولى لسقوط الحكومة. يجب أن ندعم قانون استقلال القضاء وقانون مخاصمة القضاء. وأنا أقول حق الوزير الذي يحاول أن يقحم القضاء في القضايا السياسية: إذا جار الوزير وكاتباه وقاضي الأرض وأجحف بالقضاء فويل ثم ويل ثم ويل لقاضي الأرض من قاضي السماء. احنا اليوم المعركة لا زالت مستمرة. كانت في السابق مع نهج ناصر المحمد، ومعركتنا القادمة مع بقايا نهج ناصر المحمد. وأنا أقول للشيخ جابر المبارك: تقول العرب السعيد من اتعظ بغيره. السعيد يا جابر المبارك من اتعظ بغيره. فإن أردت أن تنهج نهج ناصر المحمد فاعلم أن مصيرك مصيره. في يوم 2/2 لكم الكلمة. في يوم 2/2 أما نكون اللي نبي ولا عسى. وأنا أقول حق النواب في 3/2 اللي راح يوصلون إلى قبة البرلمان: ترى الشعب الكويتي سوف يراقبكم ويطلب منكم في أول يوم إعلام الذمة المالية. بوابة المجلس وطن، أنت بدوي ولا احضري، ادخل مثل سمعة حسن واطلع مثل فعل الجري. ولذلك أعدكم بإذن الله أنا وإخواني القائمة أن في حال ما نجحنا إن شاء الله، في حال نجاحنا لا نريد غيبية برلمانية معنا ولا نريد موافقة الحكومة معنا، فقط سوف نتقدم 5 نواب أنا وأخواني في القائمة إن شاء الله إذا الله وفقنا، ونحتاج عضو واحد فقط حتى نطلب تحويل قانون الجنسية إلى المحكمة الدستورية. ولا نريد أغلبية نيابية، نحن نريد فقط أن ننزع هذه العصا من يد السلطة. دورنا مهم دور بالزمان الحالي، دورنا يمثلت بظهور الخيانة يوم هلنا يرخصون الغالي لجل عز الدار ومال الدار غير عياله، لجل عز الدار ومال الدار غير عياله. وكل ما قال الكويت استنفروا يا عيالي، كل رجال حيطور بدر. إيماننا بالله فيه عصر تطرف بالهوى وتزندق، أو كان إرهابا أو كان
أننا في الكويت بمنأى عن هذه الثورات الشعبية بسبب وجود دستور 62. ما تجد الشعوب العربية ب 2011 من حريات وجدها الشعب الكويتي قبل 50 سنة في دستور 62، وهذا ما أكد عليه مساعد وزير الخارجية الأمريكي قبل أسبوع، أن الكويت هي البلد العربي الوحيد البعيد عن هذه الثورات طالما كان متمسكا في دستور 62. دائما على الحق ثابت، وانا اقول له محمود سري الشجاع الذي ما خان امته ولا يغرنك الشذاذ والغدر، سر لا تخاف من لئيم في مكائده فما على الكلب الا رجم الحجر. انا وشعبي كلمونا يا جماعه، الدين واحد والهدف اخدم الشعب، لضاق صدر الشعب ما استر ساعه، اضيق لا من ضاق واستر لحد. فهم احمد صباح السالم وصرح في كل حكومات دول العالم، الحكومه هي التي تحث الشعب على الوحده الوطنيه، الا عندنا بالكويت. عندنا بالكويت الشعب هو الذي يحث الحكومه على الوحده الوطنيه. فأتمنى من النظام، كلامي واضح موجه للنظام، أن يقوم بمسؤولياته ويحفظ الوحدة الوطنية من عبث البعض. خلاف الشيعة والسنة في الكويت اللي يحاولوا يصورون، ترى ما عندنا خلاف، بالعكس قاعد انت عايش ربعنا شيعة والشيعة ربعهم سنة، القبائل والحضر، بس في البعض من الكتاب قاعد يروج هذه الامور لحاجه في نفسه. تتكلم عن تأزيم من بعض النواب، نعم انا اعتبر التكتل الشعبي والعداله والتنميه من افضل الكتل في المجلس، لانهم قاعد يطبقون دورهم كاعضاء، ما هم محامين للحكومه كما يقوم به البعض. اللي هي انتخابات 2012 راح تكون كلمه الفصل يعني للشباب. يعني اعتقد ان الحراك الشبابي الاخير اللي صار، التوعيه السياسيه اللي حصلت او صاحبت هذا الحراك، شفنا لها يعني نتاج في الفترة السابقة، واعتقد ان هذا الحراك سوف يستمر. نقول ان هناك صراع شيوخ للظفر بمنصب رئيس مجلس الوزراء، نعم هناك تدخل من بعض الشيوخ في جميع الدوائر من خلال المال السياسي. الدائرة الخامسة، فمن يستطيع اقناع الدائرة الخامسة او ابناء الدائرة الخامسة بإيصال رسالته بشكل جيد، يقنعهم انه يعني عنده برنامج او عنده رؤى انتخابيه، اعتقد انه هو سوف الفترة السابقة لو كنت نائب طبعا راح اكون في صف المعارض لاسباب عديده. يعني انا اعتقد ان اسباب التأزيم اللي مرت فيها الكويت الفترة السابقة هي الحكومة بممثلة برئيسها. اتشرف اني كنت من ضمن الشباب 16/11 وشباب الإرادة وشباب ساحة العدل، وهذا يعني اقل ما اذا وفقني الله راح اتبناه قضية تطوير الدستور. المشرع عندما وضع الدستور أشار في المادة 174 أنه بعد 5 سنوات من تطبيق هذا الدستور يجب مراجعته. أراد المشرع من هذه الفكرة أن نقيم الدستور بعد تطبيقه من 5 سنوات. أنا أشوف أن يعني اليوم دستورنا يعني صار له 50 سنة. هو تطوير ولا تنقيح دكتور؟ لا هو تطوير، يعني هو تطوير الدستور بما لا يتعارض مع المادة 176 ان قضية الحريات. نعم، اللي هي لمزيد من الحريات. مجلس القبيضة والحكومة هو الشارع. يعني الاعضاء المعارضة حاولوا جاهدين يعني انهم يحاولون يعني يسقطون هذه الحكومة، ولكن لم يستطيعوا بسبب سيطرة الحكومة على الأغلبية النيابية داخل المجلس. قضية ان الحراك الشبابي والبعض يحاول أن يصور أن كأن الشارع، النزول للشارع كأن أنت الآن لما تقيدني بالدستور هذا من 50 سنة لم يتم تعديله، لم تعطى صلاحيات واسعة للمشاركة الشعبية. اليوم كل البرلمانات في العالم قاعد تتطور، كل البرلمانات في العالم تعطي دور للمواطن. يبقى يعني قضية ما يعني لا أريد أن أتحدث فيها في الجانب القانوني، أعتقد أن الموضوع الآن لدى القضاء، لكن أنا بتحدث عن الشق السياسي. يعني الشباب دخلوا بصحبة أعضاء مجلس الأمة، الشباب دخلوا والبعض يعني منزعج
من ردة الفعل وهي كسر القلاص في مجلس الأمة، ولم يركز على الفعل نفسه اللي هي مصداق الدستور. فبالتالي احنا لا ننظر إلى الفعل لا ننظر إلى ردة الفعل ونترك الفعل في المقام الأول. أمر آخر أعتقد أن هناك كانت رسالة أراد الشباب الكويتي أن يوجهونها، أن مجلس الأمة مجلس مختطف، فدخولنا لهذا المجلس لتطهير هذا المجلس مختطف من قبل السلطة أو من قبل الحكومة. يعني دائما نسمع عبارة الحكومة إذا أنتم عندكم شيء روحوا للمجلس، والحكومة لم تقل هذا الكلام إلا بعد ما احتوت الأغلبية أزمة الحكم في 2006 ما حد حلها إلا وفق وثيقة 62 اللي هو مجلس الأمة. فإحنا يعني كدورنا نقدم للأجيال القادمة أن نقوم بتطوير هذه الوثيقة. فأنا أعتقد أن هناك بعض المواد يجب أن يتم تطويرها، وإضافة بعض المواد التي تعزز المشاركة الشعبية للشباب والمجتمع عن خطة التنمية اللي كثير من أهل الاختصاص وأهل الاقتصاد قالوا هذه مو خطة تنمية، هذه خطة يعني بنية تحتية. احنا اليوم لما نتكلم عن خطة التنمية نتكلم عن أمور تعود بالنفع وعلى المواطن من خلال تقديم خدمات جيدة في العلاج والتعليم. أنا أعتقد المواطن إلى هذه اللحظة لم يرى على أرض الواقع مؤشرات إيجابية أن هذه أو الحكومات السابقة جاءت لتقديم شيء، والدليل جامعة الكويت إجدادية، دليل مستشفى جابر. يعني هناك شواهد كثيرة أن الحكومة غير جادة المشكلة الإسكانية. هناك يعني شواهد كثيرة تدل أن الحكومات السابقة غير جادة في قضية التنمية وقضية اليوم. احنا في بلد يفترض أن الشعب ناضج سياسيا، وقضية دمج موضوع التأزيم بالتنمية أعتقد أن الوزير الأول المسؤول عن التنمية أحمد الفهد الوزير السابق صرح قال لا علاقة بالاستجوابات في التنمية. إذن أين هي بالضبط؟ هذه تحجج من الحكومة أن احنا نواب المعارضة قاعد يعيقوننا وما قاعد نحقق التنمية. يعني أنا افترض أن الوزير هو مسؤول عن الوزارة جهة سياسيا فنيا، هناك وكيل وزارة. قضية أن الوزير، وهذه مشكلة الوزراء، أن لما يتعرض للاستجواب تقف جميع أعمال الوزارة كأنه يعني معرض إلى كأن صاحب السمو الأمير الآن يوجه الرسالة للشباب ولأهل الكويت عامة أن اليوم أنتم طلبتم، وأنا أبو الكويتيين وأنا اللي أحقق مطالبكم، وشفت أن أنتم يعني مطلبكم مستحق، لذلك قاعد حل المجلس. الآن الاختيار عند أهل الكويت. اليوم أهل الكويت يجب أن يكونون يعني مشاركين بإيجابية حتى نحارب الفساد، حتى نصلح المؤسسة التشريعية، حتى نحافظ على وحدتنا الوطنية. لذلك أنا أعتقد أن الكلمة الآن سوف تكون كلمة الشعب. حنا أمام بقاء وطن، الوطن يا جماعة ضاع واحفظها الله سبحانه وتعالى وحكمة صاحب السمو. القبائل إلى اليوم تضرب وتحارب، ولكن حنا نقول إذا كان هناك من يشكك في ولائنا، حنا أهل الولاء وحنا اللي نحمي الوطن، نريد بقاء هذا الوطن. نبي الكويت مثل ما كانت قبل. إصلاحا ليس تغيير الأشخاص ولكن تغيير النهج الذي سبق. سوف يكون لنا وقفة مع التشريعات الغير دستورية والمخالفة. مد يدنا للتعاون مع أي شخص يختار سمو الأمير من أجل الوطن والمواطنين، وأن نتقي الله في الوطن قبل أن نتقي الله في مواطنينا. احنا اليوم في فترة الانتخابات ولكم الكلمة أيها الشعب. في يوم 2/2 لكم الكلمة. في يوم 2/2 أما نكون اللي نبي ولا عسانا ما نكون. من يدخل بوابة المجلس يجب أن يعلم أن الشعب الكويتي أصبح شعبا واعيا. سألنا من الأقوال، سألنا من البرامج الغير مجدية، سألنا من الكلام، سألنا من الخطة. الآن مرحلة أفعال لا أقوال. واللي عملتها الحكومة السابقة مع السلطة التشريعية هو اتباع الدستور. نعم للتغيير، ولكن أفعال لا أقوال.